دكتور خالد شخير تفضل. شكرا الأخ الرئيس. الأخ الرئيس، شكرا الأخ الرئيس. بالنسبة للجامعة، أنا أعتقد أن اليوم إحنا كمجلس أمة مطالبين بإقرار هذه الجامعة لسبب أن اليوم أبنائنا من يحصل على مؤهل علمي يتيح له دخول جامعة الكويت نظرا لمحدودية المقاعد لا يتم قبوله في الجامعة. علاوة على ذلك، بعض أبنائنا من المتفوقين في الثانوية العامة لا تتوافر لهم فرص الدراسة في الكويت. أنا أعتقد الأخ الرئيس أن هناك توافق كبير في اللجنة التعليمية مع الأخ الوزير والأخوة في الهيئة. اليوم هذا القرار أو هذا المشروع ليس بجديد، هذا المشروع تم إعداده من فترة طويلة، هذا المشروع تم إعداده من قبل مستشار كندي من فترة طويلة، وهناك توافق كبير في اللجنة التعليمية. فلسفة هذا المشروع تقوم على نقطة مهمة جدا. إحنا اليوم الحكومة هذه والحكومات السابقة لم تعطينا الثقة في أنها جادة في إنشاء حكومات أخرى. في كل دول المنطقة هناك جامعات حكومية متعددة إلا في الكويت. جامعة صباح السالم فترة طويلة تقريبا 8 إلى 10 سنوات، وهذه الجامعة نسمع بها ولا نراها. هناك أمر آخر يمكن الأخ وزير التربية إحنا طلبنا منه في اللجنة التعليمية، ويمكن معلومة لا يعلم بها الكثير، أن أثناء فترة حل مجلس الأمة تم صدور مرسوم بإنشاء جامعة حكومية ثانية، وأن يتم العمل بهذه الجامعة في شهر 9 القادم. ولم نرى إلى هذه اللحظة أي تحرك واضح من الحكومة، لأن شهر 9 قريب ولا يوجد هناك مراسيم أو قرارات واضحة فيما يخص التعيينات في أعضاء هيئة التدريس أو توفير مبنى. فلسفة المشروع اللي قاعد نقدمه الآن أن الجامعة موجودة، الكليات موجودة، ما نريد فقط التوسع في الكليات. اليوم الكليات موجودة، الأقسام موجودة، المباني موجودة، ما نحتاجه فقط هو قرارات إدارية. الجامعة هذه كذلك هناك أتمنى من الحكومة في اللائحة الداخلية لهذه الجامعة أن تضع بعين الاعتبار تعيين حملة الدكتوراه، لأنهم بأعداد كبيرة يغطون جميع التخصصات، فيجب أن يكون لحملة الدكتوراه أولوية تامة في هذه الجامعة. شكرا لك الرئيس.